24 ميجا بكسل، 25 صورة في الثانية، تصوير سينمائي 4K بسرعة تصل إلى 60 فريم في الثانية بدون توقف، بدون حاجز 29 دقيقة، وأيضا بدون ارتفاع لدرجة الحرارة. عالمين والاختيار واحد، هذا هو شعار اللايكا في كاميرتهم الجديدة SL2S اللي بنشوفه اليوم. بنشوف مواصفاته في العرض الأول لهذه الكاميرا. السلام عليكم، حياكم الله بالعرض الأول لكاميرا اللايكا SL2S. في البداية أحب أشكر لايكا ستور دبي وكيل لايكا في الشرق الأوسط على اختياري واحد من أوائل المستخدمين لهذه الكاميرا، وشارككم استخدامي ورأيي في هذه الكاميرا. مثل ما تشوفون هذه الكاميرا اسمها SL2S، S بمعنى كاميرا السرعة، وهي آخر إصدار من سلسلة كاميرات اللايكا الSL. الكاميرا سموها كاميرا السرعة لأسباب معينة راح نتكلم عنها. في البداية خلونا نتكلم عن الهيكل الخارجي لهذه الكاميرا. كل شيء في هذه الكاميرا مطابق لكاميرا اللايكا SL2 مع اختلاف بسيط، وهو علامة اللايكا مكتوبة في اللون الأسود في هذه الكاميرا، وكاميرا اللايكا SL2 المعروفة مكتوبة في اللون الأبيض. وأيضا وزن الكاميرا 850 جرام، وهو وزن مطابق لكاميرا اللايكا SL2. وهذا الوزن نوعا ما يعتبر وزن ثقيل في عالم كاميرات الميرورلس، ولكن ثقيل لسبب راح أقول لكم ليش. لأن الكاميرا مصنوعة بالكامل من صفيحة ألمنيوم، وأيضا كاميرا أكثر مقاومة لعوامل الطقس، وتوصل لدرجة IP54. وعادة هذه الدرجة ما تنحط على الكاميرات الباقية، ولكن لايكا صنفوها IP54 بمعنى أن هذه الكاميرا عندها قدرة تحمل عالية وايد على درجات الحرارة المنخفضة والعالية، وأيضا رذاذ الماء والغبار وعوامل الطقس اللي احنا نعرفها. كذلك لو نلاحظ مسكة الكاميرا غريبة من نوعها، مختلفة عن أغلب الكاميرات احنا نعرفها. تلاحظون ان الجريب وايد عميق، وأيضا في فتحة من داخل تدخل ايدك في هذا الجريب. لو تمسك الكاميرا راح تحس الكاميرا انها ثابتة جدا في ايدك، وهذه من الشغلات الحلوة اللي موجودة في الهيكل الخارجي للكاميرا. الكاميرا مثل باقي كاميرات اللايكا اللي هي فيها 3 أزرار فقط في خلف الكاميرا. الزر الأول هو لعرض الصور والفيديوهات اللي موجودة في الكاميرا، أما الزر الثاني ممكن تصنفه بالطريقة اللي أنت تبيه، والزر الأخير اللي هو حق المنيو خصائص الكاميرا. أما باقي الأزرار الموجودة على الكاميرا، عندنا زرين موجودين قدام الكاميرا وزرين فوق الكاميرا. هذه الأزرار مثل ما تشوفون ما هي مصنفة، لأن هذه الأزرار أنت ممكن تصنفها بالطريقة اللي أنت تبيها. بمعنى لو تضغط على أي زر راح تطلع لك قائمة، ممكن أنت تختار التصنيف اللي يناسبك بالنسبة لتصوير الفيديو وتصوير الفوتو على حدة. بمعنى لو تصنف أي زر لتصوير الفيديو راح يختلف عن التصنيف اللي أنت تختاره لتصوير الفوتو. وهذه شغلة من الشغلات اللي يحبونها لايكا، انك تبرمج كاميرتك بالطريقة اللي تناسب استخدامك. ايضا الكاميرا فيها الجويستيك اللي تعودنا ان نشوفه في كاميرات الميرورلس الحديثة، اللي تقدر تستخدمها انك تغير فيه نقاط الفوكس، او انك تستخدمها لتغيير خصائص اللي موجودة عندك في منيو الكاميرا. ايضا الكاميرا فيها دايلين اللي هو الفرارة اللي احنا متعودين نشوفها في الكاميرات الاحترافية. فيها دايل موجود فوق الكاميرا ودايل خلف الكاميرا، وممكن نتحكم في اعدادات الكاميرا. ولكن المميز في هذه الكاميرا لما نغير نظام التصوير اللي هو A والP والS والM اللي احنا نعرفها في اغلب الكاميرات الاحترافية. عشان نغير نظام التصوير في هذه الكاميرا، كل اللي عليك تسويه انك تضغط الدايل الخلفي، وبعدها راح تدخل على اختيار نظام التصوير، وممكن تختار نظام التصوير بهذه الطريقة. اما بالنسبة لفيو فايندر كاميرا، فالفيو فايندر اللي موجود في هذه الكاميرا جدا مميز، بوضوح يصل الى 5.7 مليون دوت، وايضا بتردد 120 فريم في الثانية. والمميز فيه حجم الفيو فايندر اللي يصل الى 0.78، وهذه الارقام جدا ارقام عالية في عالم كاميرات الميرورلس. الكاميرا فيها شاشة خلفية بحجم 3.2 إنش، وبوضوح يصل إلى 2.1 مليون دوت. وأيضا الشاشة تعمل باللمس، ولكن إذا تلاحظون أن الشاشة الخلفية ثابتة وما تتحرك. سبب اختيار اللايكا لشاشة ثابتة وغير متحركة هو لأن الكاميرا
مقاومة جدا لعوامل الطقس، واللايكا حاولوا قدر المستطاع أن يحافظون على هذه المقاومة، ولهذا السبب اختاروا أن يخلون شاشة الكاميرا ثابتة مثل باقي الكاميرات الأعلى احترافية من باقي الشركات. وايضا من الشغلات المميزه في هذه الكاميرا هي طريقه التحكم باستخدام الشاشه الخلفيه. لو تحرك صبعك الى اليمين او اليسار راح تتنقل ما بين تصوير الفيديو والفوتو، ولو تحرك صبعك الى فوق وتحت راح تتنقل ما بين عرض الصور ونظام التصوير. اما اذا ظل ضاغط على الشاشه راح تطلع لك اختيارات نظام التركيز، وهذه من الشغلات المميزه في التحكم اللي موجود في هذه الكاميرا. والحين خلونا نتكلم عن الوصلات المتاحة في هذه الكاميرا. إذا تلاحظون في الأعلى عندنا وصلة المايك ووصلة السماعة، وأيضا عندنا وصلة HDMI وهي وصلة الأكبر من نوعها، وهذه الوصلة هي الوصلة المحببة من مصورين الفيديو، لأن هذه الوصلة هي الوصلة الأكثر ثبات واللي تتحمل ضغوط العمل أثناء تصوير الفيديو. اما بالنسبه لاخر مدخل وهو مدخل اليو اس بي سي اللي ممكن تستخدمه عشان تشحن البطاريه اللي موجوده في الكاميرا، وايضا ممكن تستخدمه انك تستخدم الطاقه من البطاريه متنقله اثناء التصوير. اما في الجهه الثانيه من الكاميرا فعندنا مدخلين للتخزين، والمدخلين من نوع الاس دي ولكن الاكثر سرعه اللي هو اليو اتش اس 2، وممكن تستخدم مدخلين لاكثر من استخدام مثل التخزين الاحتياطي وايضا لفصل صور الجيباج عن صور الرو، واستخدامات كثيره متوفره في هذه الكاميرا. الكاميرا فيها بلوتوث وواي فاي ممكن تستخدمهم للتحكم عن بعد عن طريق استخدام برنامج اللايكا فوتو الشهير، وايضا ممكن تستخدم بلوتوث قليل الطاقة لتحديد الموقع الجيوغرافي اثناء التصوير الفوتو. واخر شيء بتكلم عنه هو بطارية الكاميرا، اللي مثل ما تلاحظون طريقة استخدامها مختلفة عن باقي الكاميرات اللي تطلع بهذه الطريقة وتحس ان البطارية جزء من بادي الكاميرا، وهذه من الشغلات الحلوة والمميزة في هذه الكاميرا. ايضا البطارية تعطيك حسب قراءة السي اي بي اي اللي احنا نعرفها ان دائما تكون قراءة اقل من القراءة الواقعية للكاميرا 510، ويعتبر هذا الرقم وايد عالي من ناحية تقييم السي اي بي اي، ولكن على ارض الواقع حسب تقييم اللايكا يقال ان الكاميرا تتحمل اكثر من 1400 صورة، وان شاء الله من خلال تجربتي راح اشارككم بكم عدد الصور اللي تعطيك اياه بطارية الكاميرا. والحين وصلنا الى الجزء المهم من هذا الفيديو اللي هي مواصفات الكاميرا، وراح نتكلم في البداية عن المواصفات الفوتوغرافية. الكاميرا فيها مستشعر بقوة 24 ميجا بكسل من نوع BIS اللي هو باك إليمينيتد سنسر، اللي هو احدث نوع في عالم سنسر السيموس. هذا السنسر معروف بقدرة عالية على قراءة الضوء وايضا لتحمل الشوائب على الايزو العالي. وايضا السنسر اللي موجود في هذه الكاميرا معالج من لايكا انه يشتغل مع عدسات اللايكا ام اللي هي العدسات القديمة والحديثة بافضل طريقة ممكنة. الكاميرا فيها معالج اللايكا مايسترو 3 اللي هو الاحدث في عالم كاميرات اللايكا. اما بالنسبه للايزو فايزو الكاميرا يبلش من 50 وينتهي على 100,000، وكون الكاميرا 24 ميجا بكسل متوقع انها تعطيك اداء وايد ممتاز على الايزو العالي، ولهذا السبب ايزو الكاميرا يصل الى 100,000. سرعة الكاميرا تصل إلى 25 صورة في الثانية باستخدام الشتر الإلكتروني، و9 صور في الثانية باستخدام الشتر الميكانيكي. أما بالنسبة للتصوير المتواصل في هذه الكاميرا باستخدام صيغة الجيباج فالتصوير فيها غير محدود، أما صيغة الرو فعلى 9 صور في الثانية راح يكون 100 صورة، وعلى 25 صورة في الثانية راح يكون حوالي 70 صورة. الكاميرا فيها مانع اهتزاز داخلي بقوة 5.5 وقفة في الضوء، وايضا فيها ميزه غريبه من نوعها وهي 96 ميجا بكسل صوره فوتوغرافيه بقوه 96 ميجا بكسل، اللي يسوي الكاميرا ان تصور مجموعه صور 8 صور وتدمج هذه الصوره بطريقه ان الكاميرا السنسر اللي فيها يتحرك ما بين كل صوره وصوره ويعبي ما بين كل صوره وصوره بكسل، ويعطيك الناتج النهائي 96 ميجا بكسل. أما بالنسبة لنظام التركيز التلقائي اللي موجود في هذه الكاميرا فهو عبارة عن 225 نقطة فوكس، وأيضا هذا النظام جدا مطور وفيه خوارزمية جدا ذكية لتتبع الوجوه. وأيضا أعلنت اللايكا أن في ربيع 2021 راح ينزل تحديث على هذه الكاميرا ويطور خوارزمية التركيز في هذه الكاميرا لمستوى جديد، وهو تتبع العيون والأجسام الصغيرة، وراح يكون الكاميرا لها قدرة أكبر في التركيز التلقائي. ومن الشغلات المميزة في هذه الكاميرا أن نظام الكفرج النقاط الفوكس في هذه الكاميرا فهو من زاوية إلى زاوية، بمعنى 100% على الشاشة اللي موجودة عندك. سرعة الشتر الغالق في هذه الكاميرا مختلفة عن باقي الكاميرات،
بمعنى ان هذه الكاميرا نعم السرعة العليا فيها هو 1 على 8000 باستخدام الشتر ميكانيكي، و1 على 16000 باستخدام الشتر الالكتروني، وهذا الشيء احنا تعودنا عليه في اغلب الكاميرات الحديثة. ولكن المميز فيها انك ممكن تنزل في سرعة الشتر الى 30 دقيقة. اغلب الكاميرات يكون عندها قدرة الدقيقة او الدقيقتين، وبعض الكاميرات 15 دقيقة، لكن هذه الكاميرا عندها القدرة ان تصل الى 30 دقيقة. وهذه شغلة جدا مفيدة بالنسبة للتصوير الليلي، وايضا تصوير النجوم وتصوير المجرات وتصوير الطبيعة. وهذه الميزة راح توفر وايد شغل على المصورين اللي كانوا يعتمدون على تصوير البلب، وممكن يبرمج كاميرته على اكثر من دقيقة ودقيقتين في التصوير التلقائي. اما بالنسبة للشتر في تصوير الفلاشات والاضاءة، فهو مثل باقي الكاميرات الاحترافية اللي هو 1 على 250، وعندها قدرة اللي هو هاي سبيد سينك اللي هو الاتش اس اس، وممكن توصل الشتر الى سرعة 1 على 8000 اللي هي اكثر سرعة موجودة في الكاميرا. وهذا الجزء اللي انا حاب اني اركز عليه في هذا الفيديو، وهو جزء مواصفات الفيديو في هذه الكاميرا. تصوير الفيديو في هذه الكاميرا يصل الى جودة 4K بسرعة 60 فريم في الثانية، و422 10 بت بقراءة كاملة للمستشعر. ولكن المميز في هذه الكاميرا هو ان الكاميرا ما في حاجز ال 29 دقيقة اللي تعودنا نشوفه في الكاميرات الفوتوغرافية. وايضا الكاميرا هذه ما ترتفع حرارتها اثناء تصوير الفيديو، بمعنى انك ممكن تصور في هذه الكاميرا الى ان تخلص البطارية، او ممكن انك تستخدم شاحن متنقل وتقعد تصور فيها بالساعات. في حالة تصوير 4K بسرعة 30 و25 و24 فريم في الثانية، فإن اللي تسويه هذه الكاميرا إن تصور بجودة 6K وتعطيك فوتج فيديو بقوة 4K، وبالتالي تحصل على فوتج عالي الوضوح بتفاصيل كاملة. اما في حالة تصوير ال 4K بسرعة 60 و50 فريم في الثانية، اللي تسويه هذه الكاميرا تسوي كروب، ولكن ايضا قراءة كاملة للمستشعر وتعطيك فيديو بجودة عالية وبتفاصيل كاملة. مع تحديث اللايكا في ربيع 2021 راح يصير الكاميرا عندها القدرة ان تصور 4K 60 فريم في الثانية بجودة 10 بت 422 تصوير داخلي بدون الحاجة الى جهاز تسجيل خارجي. اما بالنسبة للتصوير البطيء في هذه الكاميرا، فان سرعة التصوير البطيء في هذه الكاميرا يوصل الى 180 فريم في الثانية، ودائما يسوي قراءة كاملة من المستشعر، بمعنى انه ياخذ فوتج بجودة 6K ويعطيك اياه بجودة الفل HD. مثل ما تلاحظون انا ركزت وايد على موضوع ان المستشعر قراءة كاملة، لان اغلب الكاميرات الفوتوغرافية فيها اللاين سكيبينج والبيكسل بيننج، وهذه الكاميرا دائما تقرا قراءة كاملة للمستشعر، سواء كان بال4K 60 فريم او ال4K 24 او حتى بالسلو موشن اللي هو التصوير البطيء. وهذا يعني شنو؟ يعني انك انت دائما راح تحصل على تفاصيل كاملة والوان كاملة للفوتج اللي يطلع من هذه الكاميرا. وايضا بالنسبة للتصوير البطيء عندك القدرة انك تختار 180 فريم في الثانية، 150 و120 فريم في الثانية. ومثل ما تلاحظون ان الكاميرا عندها القدرة على اختيارات كثيرة ومتعددة بالنسبة للفيديو، وايضا اختيار صيغة الفيديو اذا كانت اول اي او لونج جو بحسب استخدامك وطريقتك في التعامل مع الفيديو. الاول اي اللي معروف من ناحية التعديل ما بعد التصوير، اما اللونج جو اللي هو المعروف انك تحافظ على حجم الفيديو في التسجيل. ولان الكاميرا احترافية في الفيديو فاكيد فيها قدرة التصوير اللوج اللي هو اللايكا لوج، وايضا عندها القدرة على تصوير ال HLG اللي هو هايبرد لوج جاما اللي يستخدمونه مصورين فيديو في تصوير ال HDR، وايضا تصور بصيغة الريك 709. ومن الشغلات المميزة اللي موجودة في هذه الكاميرا ان اثناء التصوير بصيغة اللوج او ال HLG فانه ممكن انك تعرض الفوتج البروفايل النهائي اثناء التصوير عشان تضبط تعريضك وانت تصور باللوج او ال HLG. والاحلى انه مع التحديث اللي راح يجي في ربيع 2021 اللي اعلنوا عنه لايكا، راح يصير عندك ويف فورم وايضا كلر بار، واضافة جديدة وهو انك تنزل اي بروفايل الوان انت تبيه او موجود عندك في برامج التعديل في الكاميرا وتعرضه اثناء التصوير بصيغة اللوج او ال HLG. وايضا الكثير من التحسينات اللي راح تضيفها لايكا على الكاميرا في ربيع 2021 مع التحديث الجديد، منها السيجمنتيشن فيديو بحيث ان الكاميرا تعمل لك فواصل ما بين الفيديو في حالة اذا طفت الكاميرا اثناء التصوير، وايضا الاوتوماتيك فولو فوكس بمعنى انك تحدد 3 نقاط في تصوير الفيديو والكاميرا تفوكس تلقائي ما بين هذه النقاط. ومن الشغلات المميزة اللي موجودة في هذه الكاميرا انك ممكن تقلب كاميرتك الفوتوغرافية هذه الى كاميرا سينما
سينمائية، بمعنى انك تستخدم السيني مود، يعني كل شيء انت تعرفه في الكاميرا السينمائية اللي هو تي ستوب وشتر انجل هو اللي راح تستخدمه في هذه الكاميرا. شفتوني وايد اسولف عن تحديثات ربيع 2021. شنو تحديثات ربيع 2021 اللي قاعد اتكلم عنها؟ لما اعلنت اللايكا عن هذه الكاميرا في نفس الوقت اعلنت ان في ربيع 2021 راح يكون في مجموعة تحديثات، منها اللي سولفت عنها اللي هو موضوع انك راح تصور 4K 60 فريم في الثانية، 10 بت تصوير داخلي، وايضا الاوتوماتيك فولو فوكس، السيجمنتيشن فيديو، والامور الكثيرة اللي تكلمت عنها. ولكن هذه التحديثات والتحسينات راح تنزل اول ربيع 2021 بشكل رسمي من لايكا. كل اللي قلناه هي عبارة عن مواصفات وخصائص موجودة في الكاميرا، وانا مصور والمصور يهمه اداء الكاميرا على ارض الواقع، وهذا الشيء اللي انا راح اسويه وراح اعطيكم رايي فيه بكل صراحه وشفافيه مثل ما تعودتوا مني. ولكن في شغلات انا ببالي اني اجربها بهذه الكاميرا. سبب اختياري كان دائما لكاميرات اللايكا لان اللايكا مميزه في الصوره، وهذا الشيء اللي ودي اشوفه في هذه الكاميرا. هل فيها الروح وسحر اللايكا اللي انا متعود عليه من كاميرات اللايكا؟ والاهم ابي اشوف هذا السحر وهذا الروح في تصوير الفيديو، الشيء اللي ناقصني انا شخصيا وكنت دائما اشوفه في صور الفوتوغرافيه من كاميرا اللايكا. سرعة التركيز التلقائي من الشغلات اللي بشوفها في هذه الكاميرا، وبشوف قدرتها على التركيز في تصوير الفوتو وايضا في تصوير الفيديو. شغلة وايد مهمة بالنسبة لي هي متعة الاستخدام، وهذه شغلة راح ادورها في اللايكا SL2S. ترقبوا المراجعة اللي راح انزلها على الكاميرا، ومثل ما عودتكم دائما راح اعطيكم رأيي الكامل والصريح في هذه الكاميرا وايضا في النقاط اللي انا ذكرتها. إذا تهمك هالكاميرا وحاب تطلبها، أنصح أنك تستخدم الرابط اللي أنا حاطه تحت الفيديو، راح يدخلك على لايكا ستور دبي اللي هو وكيل لايكا في الشرق الأوسط، وأيضا مميزين جدا بالخدمة ما بعد البيع. مشكورين على المتابعة، مع السلامة.